السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي يكون على لي في ستاديوميتريك. لي في ستاديوميتريك ساهلين بزاف. شتي اون فوا انك كتحط عيني في لاباري نيفو اولا ستاسيون توتا، دوك الخطوط اللي كيبانوا لك هادوك هما لي في ستاديوميتريك. السلام عليكم سالا الدرس. لا لي في ستاديوميتريك بيان سور هما هادوك اللي فاش كنحط انا عينيا في لاباراي ديالي كيبان لي شي خطوطه، واحد الخط بحال شي روبير، وكيكون واحد جوج خطوط صغارين، كاين واحد الفوق وواحد لتحت، ولكن عند كل واحد سميه، عند كل واحد سميه، وغادي نعرفوا واش كيليق، غادي نعرفوا واش كنديروهم ولاش كنستعملوهم. ياك هنايا عندي هذا غادي باغي نعرف السميه ديالو حتى الصغور اللي نازل لتحت، وهذا بيان سور، وهذا عندي 4 ديال الحوايج خصني نعرف السميه ديالهم. شوف غنبداو بهذا، ياك غنبداو بهذا. هذا سيتي سميتو الفيل نيفلور، ياك غنشوفو هذا فوق منه، ياك قرايتي عليه شي حاجه اللي لو فيل سوبيريور، le fil supérieur, وهذا le fil inférieur. وهذا le fil vertical، هذا le fil vertical. فهمتي؟ هذا هو vertical. ياك هادو هما السميات ديالو، عقل معايا باش انك ملي تكون كتفيزي في لاباراي نيفو سيرتو تكون عارف فين كتقرا، فين كدير لا ليكتور ديالك، واش كديرها في الفيل نيفلور، في الفيل سوبيريور، ولا في الفيل نيفلور، ولا في الفيل انفيريور. كاين اللي كيمشي كيشد لاباراي وكيبدا كيشوف في الفيل سوبيريور كيقول لك راني كنقرا. لا سيدي راك ما كتقراش، وراك ما كتجيبهاش لاصقه. ها فين كنقراو، لا فين كنقراو، هنايا حتى يطلبوا منك انك تعطينا لا موين ديال هادشي كله، عاد ديك الساعه كتاخذ السوبيريور والانفيريور والنيفلور وكتكونترولي النيفلور به. كيفاش كندير؟ كنشد مثلا وكنمشي كنقرا في الفيل اللي كنكتب به بحال هذا ال اس راه كتساوي لي الفيل سوبيريور، ياك، و ال اي راه كتساوي لي الفيل انفيريور، ياك، و ال ان كتساوي لي الفيل نيفلور. مزيانه؟ باش ما نبقاوش نكتبوا هادي كلها، ياك. اشنو كيقول لك تجي لي الكونترول هذا الفيل نيفلور بلوز او موان 1 مليمتر باغ اكزومبل، ياك. كنمشي انا كنقرا مثلا تعطاتني هنايا باش نشد شي حاجه اللي ممكن تخرج لينا مزيان، عطاتني مثلا متر فاصله 5 3 8 38، وغادي نديرو مثلا 1.5 نديرو مثلا 3 نديرو مثلا 40 مثلا 40. وهنا عطاتني 1.5 41، ياك. اللي كان مثال العلاقه ديالي انا شنو كتقول لي؟ الفيل نيفلور شنو كيسوى؟ ها انت الفيل نيفلور فين هو هذا؟ كتقول لي الفيل نيفلور شنو كيسوى لي؟ كيسوى لي الفيل سوبيريور موان الفيل انفيريور ديفيزي باغ 2. ما كنبغيش نذكر هذا سميتو بزاف، فهمتي؟ حيت راه عرفت بلي راه كاين مشكل كبير، فهمتي؟ باش يبدا شي حاجه يعيد الاستاذ وكذا انت ما كتعرف تفهم والو. كنبغيو نبسطوا هذا الشيء لاقصى درجه، يعني اي واحد ممكن يفهم، ياك. عندك لا ليكتور نيفلور سوبيريور انفيريور ديفيزي باغ 2، غنديرو ابليكاسيون نيميريك هي 1.538 بلس 1. هنايا نديرو هنايا 40 مثلا، نديرو 40، فهمتي؟ حيت الا ما كانش التمرين اكزاكت ما غاديش يخرج لك داكشي مزيان، فهمتي؟ نديرو هنايا 41
مثلا هنا 41 هنا 40 هنا 39 مثلا هاي كمثال ياك هنا 39 وهنا 1.5 شنو قلنا 4 ديفيزي بار 2 ياك ال بغينا نجيب المجموع لهادو ناخذ 20 3 مترو هي مترو فاصلة 45 ياك هذا هو الفيل نيفلور خرج ليا بحال هذا فهمتي مثلا الا قال لك بلوز مو على المليمتر ممكن تلقى 39 راه صحيحه تلقى 41 راه صحيحه فهمتي هذه هي العلاقه باش كنجبد انا الفيل نيفلور مثلا الا عطاك مثلا غير سوبيريور ولا انفيريور وغاديك جبد لي الفيل نيفلور حيت النيفلور هو باش كنخدمو ما كنخدموش بهذا وما كنخدموش بهذا حيت الا بغيت نمشي انا بغيت ندير لو فينيشان كنقرا غير الفيل نيفلور فقط فهمتي هذه الحاله الاولى اللي كنستخدموا فيها هذا اللي فيه ستاديومتري الحاله الثانيه باش كنكون انا حاط النيفو ديالي شفت في هذا العامل وشفت في هذا العامل ولكني شفت بهذا فهمتي شفت بهاد الجوج هادو اشنو كيقول لي باش انا نجبد واحد لا ديستانس هي الفيل سوبيريور موان l'inférieur فهمتي فوا 100 ياك فوا 100 وكنعبر نيشان عادي باش انا بغيت واحد لا ديستونس مثلا بغيت لا ديستونس هنايا من هنا لهنايا مثلا من هذا دي اش هذا دي اش انا بغيتها ممكن نجبدها بلي فيه ستاديمتري ولكن خصني يكون عندي هاد لي ليكتور كنجيب سوبيريور موان انفيريور فوا 100 مثلا هنايا سوبيريور موان انفيريور دابا ان شاء الله جمع بين الخمس يعني بتكون 39 وهنا بتكون 41 حيت هذا هو لي سوبيريور هذا هو لي انفيريور فهمتي دونك هادو تاع بغيت تقلبو عفوا تاع بغيت تقلبو بتكون هنا 41 هنا 39 لان الريزولتا كتبقى هي ياك سوبيريور قلنا هنايا هو شحال هو 1.5 4 1 موان 1.5 منين شحال 3 9 هي شحال 3 9 فوا 100 ياك فوا 100 نقص هادي من هادي ما تعطيني 0.00 جوج بغيت نضربها في 100 فهمتي بغيت نضربها في 100 وتعطيني الريزولتا ديالي 10 في 100 هي 0.2 متر 20 سنتيمتر حيت هذا ماشي لوجيك فهمتي انا كنعطيك هي المثال ولا فاسون باش تحسب ماشي حاجه اللي هي مازال غتوصل لهذيك الدرجه تاع انني كنولي كنجيب لك الزلمه من التيران ونخدمهم معاك فهمتي حتى بالنسبه لازم يديروا التمارين ولا بالنسبه لداكشي اللي غادي نوليو كنديرو في لا فاسون في لي فورماسيون ديال اوتوكاد توبوجين ما الى ذلك انا ملي كنجيب لك الزلمه ريال باش ملي تخرج لك شي حاجه العفاره خرجت لك ريال انا دابا كنعطيك غير اكزومبل باش توصل لك الفكره كيفاش انا كنحسب فهمتي يعني اشنو كندير دي اش تساوي لي ليكتور سوبيريور موان ليكتور انفيريور مضروبه في 100 هذه هي باش كنجبد لا ديستونس اوريزونتال بالنيفو فهمتي لا ديستونس اوريزونتال بالنيفو وراه حتى ستاسيون توبول ممكن تستخدمها كنيفو ولكن هذه كنكون بريسي عليها كيفاش كنجبد ستاسيون توبول باش كنخدمها كنيفو كنفيكسي 100 وكنقرا معها صافي فهمتي ولكن حيت هي مجهزه بسميتو بالاي ام ال ياك هذا كنحسبو به لا ديستونس هي ال فهمتي دونك انا قلنا تي اش تنحسبوها سوبيريور ولا انفيريور فوا 100 هنا كنكونوا سالينا الوظائف ديال لي في سانتيمتريك بالنسبه للنيفو نتمنى تكونوا توفقتوا في الفهم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.